الفيديو غادي نشرح لكم كيفاش دين هاوسن المدافع اللي شرات الريال مدريد غادي يبدل الطريقة كيفاش كتلعب الريال مدريد هذا العام، شنو هما نقاط القوة ديالو، الارقام ديالو هذا الموسم، و surtout علاش جابوا تشافي الونسو. ولكن قبل ما نبداو غادي نتفقوا باللي هاد la saison ديال الريال مدريد كانت كارثيه، ومبابي بوحدو ما كانش كافي. اللعابه طاح لهم ال niveau، و surtout بزاف منهم ما يستاهلوش يلعبوا في النادي الملكي. الادارة ديال الريال مدريد غادي تتدخل وغادي تقرر تجيب ارنولد قبل حتى ما يبداو الانتقالات، حيت كانوا عارفين باللي خط الدفاع راه ما كاينش كاع. الابا سالا، روديغر كبر في السن ولا كيعاني من الاصابات بزاف، اما ميليتاو العام اللي فات كان جلس بسبب الاصابة، وهذا العام مع بداه غادي يعاود يجلس. والدور الوحيد اللي كان في خط الدفاع هو اسينسيو اللي كان طلع من l'équipe B، وكون ما كانش ما عرف شنو كان غادي يطرا. وهنا فين ريال مدريد غادي تختار تجيب هايسن اللي عنده غير 20 عام، لاعب اللي كيتعتبر من اللعابه اللي كان عندهم استقرار في ال niveau ديال العام كامل في ال PL. زيد على هذا الشيء nominé مع احسن اللعابه الصغار في ال PL كامله. والسبب اللي غادي تخلي الريال تكون احسن بزاف العام الجاي هي la qualité اللي عنده. هايسن لعاب واعر بزاف في البناء من اللور، وكيتعتبر من احسن اللعابه في l'Europe كاملة في هذا الشيء. هاد style ديال اللعابه راه ما عندش كاع الريال مدريد، واخر واحد كان كيدير هاد الخدمة هو الابا، ولكن راه سنين هادي. هاد la saison هايسن دار 1200 passes في البريمير ليغ بنسبة نجاح كتقدر ب 84%. زيد على هادشي مكلاسي هو السادس في les passes طوال في الدوري الانجليزي، واكثر لاعب اللي خالق الفرص من اللور في ال PL كامله. الا شفتيه كيلعب غادي يبان لك راه كيزيد بزاف بالكره، وكيدير هاد القضية غير باش يخلق المساحة او لا يحط شي passe في العمق او لا يحط لك شي centre خيالي وبدقه عاليه. لا فكرنا شوية وقلنا شكون اللي غادي يقدر يلعب حداه، sûrement غادي يكون روديغير واسينسيو، وهاد اللعابه بجوج بهم راه كيتعتبروا des joueurs اللي agressifs بزاف. اما هايسن العكس ديالهم تماما، لاعب اللي calme وكيعرف يلعب مزيان برجليه، وهادشي اللي غادي يعطينا واحد l'équilibre مزيان في خط الدفاع. هايسن كيعرف يقرا الخصم مزيان، كيتبوزيسيونا مزيان في الوقت المناسب، و surtout كيقطع كواري غير بالخف. ولا ضربنا طليله على الارقام ديالو غادي نلقاو هو السابع في l'interception وفي ال top 10 ديال les défenseurs اللي كيلعبوا نقي في ال PL. وهاد la saison كاملة دار خطا واحد اللي خلى يتماركا بيت على الفريق ديالو، وهذا الرقم راه بحالو بحال صاليبا وفان دايك. زيد على هادشي راه ما تسبب حتى بيلانتي، ودريبلاوه غير 10 ديال المرات، فان دايك دريبلاوه غير 9 ديال المرات. donc خونا راه وحش، وقادر يكون حتى وحش في مربع العمليات ديال الخصم حيت طويل وكيعرف يضرب بالراس. وإلا شفنا الطولة ديالو غادي نلقاو باللي هو دابا اطول لاعب كاين في الريال مدريد، وغادي يعاونهم دفاعيا mais surtout هجوميا. بالنسبة l'intégration ديالو في الفرقة كنظن باللي غادي تكون سهلة بزاف، حيت اول حاجة كيهضر مزيان بالصبليونيه و l'anglais، دوز فراقي كبار بحال لايس روم واليوفي، و surtout عنده شغف كبير للنادي الملكي. قبل ما تمشي تيري ليا في ديك like، بارطاجي مع صحابك باش حتى هما يستافدوا، تابونا الا كنتي مازال ما مابونيش. نتلاقاو في فيديو الجاي.